السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، كي دوزتوا العواشر؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو باتم الصحة والعافية وتكونوا على اتم صحة ان شاء الله. اليوم نشارك معكم ان شاء الله اجواء ديال عاشوراء. كتعرفوا حنا المغاربة ما شاء الله تبارك الرحمن ما كاينش اللي فوتنا في التاويل، في الحداقه، كل هذا موسم كنكونوا مهيئين له، مثلا العيد، العاشوراء، المهم اي عيد كيكون عندنا كنعطيوه حقه وكنعطيوه وقته ما شاء الله علينا. هنا كيف ما كتشوفوا بدينا في التحضيرات ديال الفاكهة. الكسكسو خلاص راني نصبته، ما شاركتوش معكم حيت كل سنة كنشاركو معكم، وهذا العام قلت بلا ما نشاركو حيت اصلا الكسكسو تبارك الله حنا كنا كنعرفو نديروه، نفس العطريه، نفس كلشي، اي حاجة كنديروها كاملين بحال بحال، ما كاينش شي فرق بيناتنا وصافي. كيف ما قلت لكم الكسكسو راه صافي ما شاء الله طاب وشدتو، وبقات غير تفوره الاخرى حتى ان شاء الله يقربوا يتجمعوا العائلة وهذا، ايوا صافي ونقدموه بالصحة والراحة. والكسكسو خلاص طريقه معروفة في المغرب كامل، كلشي كيعرف الطريقة ديال الكسكسو. بالنسبة للفاكهه التقديم ديالها بسيط، خدينا الطبق ديال خدينا عفوا الصينية ديال الفضة. المهم اللي عنده الصينية ديال الفضة، البلاطو ديال الفضة، شي حاجة ديال النحاس، دائما حاجة تقليدية كنقدموا فيها هكا الفاكهة البلدية. يعني الفاكهة كتقدم في شي طبق اللي كيكون بلدي مغربي 100%، باش كيعطيك هكا الفخامة ديالو، كيبين لك هذيك الفاكهة، واخا ما تكونش فاكهة كثيرة. مثلا ديروا غير شوية شوية من الحاجة، ولكن كتكبروا داك الصحن ولا داك التبصيل كيكون كبير وكيكون هماوي، مثلا كيف ما قلت لكم فضة ولا نحاس ولا. حنا قدمناه هنا في الطبق ديال الفضة، عفوا في الصينية ديال الفضة. ايوا صافي شفتوا كيفاش كيجي زوين وكيبقى هكا. الاراء كتختلف. هنا كيف ما كتشوفوا كنحطوا دوك النوكا والشوكولا وهذا، ما بغاوش يشدوا البلايص ديالهم، كنديروهم ونحيدوهم ونديروهم ونحيدوهم حتى الاخير خليناها simple، ودرنا فوق منها هكا طعريجه، ودرناهم هكا الفاكهة هذوك النوكا وداكشي درناهم في واحد الطبق بوحدو. انا كنوريكم هاد المملحات هادو اللي جاو يا سلام سليم غزالين، كديرهم اختي بالزبده spécial، كيجيو غزالين فيهم الكركاع والجنجلان. هنا الكسكسو وجدناه صافي، الطبق ديال الفاكهة راه واجد صافي، الكسكسو واجد ما شاء الله، كيجي خاطر. كنديروه بالقديد، كتعرفوا العواشر ضروري من القديد ولا القديد، كل منطقة وشنو كيقول. انا كيعجبني نقول القديد هكا كتجي كلمته خفيفة. ايوا صافي. هنا كيف ما قلت لكم سقيناه، جا غزال، جا معلك وملبي، جا من اروع ما يكون. مع خلاص مع الصيام، شنو نقول لكم، كيجي شوية الكسكسو ثقيل مورا الفطور، كيجي ثقيل. ايوا صافي هنايا ان شاء الله غادي ناكلو الكسعه ديالنا بالملون هنا يا ربي، وبصحتكم حتى نتوما وخيركم في ديوركم. قبلوا عليا ونتمنى يعجبكم هذا الكسكسو اللي درت. وغادي نسالي ان شاء الله، غادي ناكلوا الفاكهة ديالنا. بالنسبة للكسكسو عرفتي البنات فين كليناه في السطح، وبالاخص دابا هذا الصيف ما كندخلوش لداخل، كناكلو كلشي في السطح. ايوا صافي غادي ناكلوه وندوز نوجد معاكم الطبيله ديال الفاكهة كيفاش قدمناها. هنايا كنحطوا la nappe ديال الطرز. المهم انا راه ماشي كنبان عليكم ولا شي حاجة، وانما غير كان في نطاق التاويل وبزاف ديال الحويجات. كاينين بزاف ديال البنات اللي كيعجبهم المحتوى ديالي، كيبقاو يقولوا لي عافاك بقاي تقدمي لينا كاع داكشي اللي كديري وري لينا. المهم هنا ليزار ديال الطرز خلاص راه بلدي عادي، كان عندنا déjà في الدار، وانا مدوزه العيد مدوزه العواشر عند ماما في الدار. العواشر بلا والدين كيف والو. هنايا كيف ما شفتوا البخور وهكا هاد الشبيكات هادو هما فين درنا المملحات، هادوك الفقيقصات حلوين وهادو مملحات صافي. ودرنا تما كاين هذيك النوكا والشوكولا، وانتم كيبقى لكم الاختيار على حساب داكشي اللي ماينات اللي عندكم، كل واحد كيمشي على داكشي اللي عنده صافي. هنا غادي نحطوا هاد الصينية هادي ديال الفواكه، زيناهم هكا بالطعيرجات. ايوا صافي، والشريحه خلاص واللوز صافي اللي فيها اللويزات، كاين التمر، الشريحة، ال pistache. المهم فاكهة كتبقى على حسب كل واحد وشنو متواجد عنده وشنو بغى يشري. هذاك الشيء كيبقى على حساب كما قلت لكم الانسان شنو بغى ياخذ، داكشي على قد الشيب ديالو. صافي هنايا كنشعلوا الشميعات، كنزيدو هكا لمسات مغربية وصافي. المهم هذه هي الطبيله اللي قدمنا معكم، نتمنىها تعجبكم وترقكم البنات. الصراحة دازت واحد الليلة اللي غزاله، الصراحة ما كتسخيش. انا كيف ما كنقول لكم كن profiter في اي مناسبة كنعطيها حقها، سواء بالقليل سواء بالكثير، يعني ما كنتصنعش، واللي قسم الله كنديرو، كنمشي على قد حالي وعلى قد جهدي، وكنفرح هكا عائلتي ووليداتي. وحنا بالاخص ولفنا، بحال انا مثلا نهضر على راسي، انا مني كنت صغيرة وحنايا مولفين هاد التقاليد هادي ديال العواشر، ما تقدريش تستغني عليها، ما نقدرش تجي شي حاجة شي مناسبة وما نحتفلش بها. دائما كتبقى عندي داك الفراغ ديال الحاجة اللي ما احتفلتش بها، كيبقى عندي فراغ، وكنبغي هكا ديما نحتفل. صافي هنايا غادي ان شاء الله نحطو كويس ديال اتاي، خلاص عمرته مع الكسكسو، شربناه مع عفوا حطينا عمرته فاش صاوبت الكسكسو. ايوا صافي غير كلينا الكسكسو دغيا هبطنا لتحت، حيت كما قلت لكم كلينا الكسكسو في السطح. صافي هنايا بدينا كنضحكوا شي شوية وصافي، كنوريكم هكا الطعير جات. راه ملي كتبغي تشطحي راه ما كديريش هكاك، خصك تجلسي وتحطي الطعارش، تحطي البندير، تحطي، المهم كنوريكم الباروك وصافي. والله البنات ما شطحنا ما والو الصراحة، هاد العام موالفين هكا كنشطحو وكنديروا الباروك، هاد العام ما درنا والو. ايوا صافي هذا هو الفيديو ديالي، كان خفيف ظريف مليء بالحب والفرحه والسرور. فرحنا وليداتنا، فرحنا حتى حنا، وداز داكشي غزال. وش نقول لكم البنات، اهم حاجة في الحياة هي الفرحة والبساطة. قد ما كان الانسان بسيط قد ما كان كل شيء ليه طعم وكل شيء ليه بلاصتو. ما عرفت شنو غادي نقول لكم، المهم ما ديوش عليا، راه كندير لكم مونتاج مع 12 ديال الليل. ايوا غير قبلوا على المونتاج ديالي وعلى هضرتي وعلى كلامي وصافي. انا غنشعلوا ال flan حتى هو. ايوا صافي وغادي نحتفلوا وغنقول لكم بسلامه عليكم. نخليكم ان شاء الله مع فيديو جديد. دائما غنبقى نعطيكم الجديد مع ايقونة الطبخ، مش حتقدر تغمض عينيك، غادي نبقى نعطيكم دائما الجديد، فيديوهات اللي غادي يستحقوا مشاهده، وتا نتوما غادي تخليو ليا الاراء ديالكم، وحتى نتوما ما غاديش تبخلوا عليا ب les commentaires والاشتراك وال partage. انا الاخت ديالي كتفرق عليهم ال nougat chocolat، طعير جات هكا على الوليدات. شكرا لكم والسلام عليكم.